مساء الفل، اخباركم ايه؟ يوم جديد معاكم مصطفى ابو تريكه. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم وعلى الامه الاسلاميه بكل خير وامان. الصفقات بتاعت النادي الاهلي اللي خلصت وما خلصتش. زين الدين بالعيد، الناس اللي بتتكلم ان هو وقع لنادي بلجيكي، الموضوع ده ما حصلش. الموضوع ان هو في شهر 2 وقع رغبه انتقال للنادي الاهلي، الموضوع كان حسم خلاص في شهر 2 اللي فات، لكن وكيل اعمال سابق لزين جاب له عقد احتراف في نادي بلجيكي. طبعا السمسره والعموله والفلوس اللي تحت الترابيزه، بيئه اللاعب رفضت الموضوع بشكل نهائي. لكن اداره النادي الاهلي الوقت بتعمل وبقوه عشان تخلص الصفقه. الناس اللي بتقول ان هو وقع لنادي بلجيكي، الموضوع ده ما حصلش. الموضوع لسه في الملعب. زين لسه في الملعب، 80% هيكون في النادي الاهلي. لسه الموضوع موجود في الملعب والكوره في ملعب النادي الاهلي. طبعا الصفقه الثانيه اياد العسقلاني هيكون اعاره بنيه الشراء. مصطفى العش صفقه تبادليه مع طاهر محمد طاهر في نادي زد. يسر وحيد او محمد حمدي لاعب انبي. طبعا طلبات الماديه للمهندس ايمن الشريعي رئيس نادي انبي هي اللي موقفه كل حاجه. لكن الناس اللي بتقول لي وجهه نظرك الشخصيه، والله انا شايف محمد حمدي لاعب انبي احسن من يحيى عطيه الله، مع العلم ان كريم الدبيس بيلعب عليه في المنتخب الاولمبي. لكن وجهه نظر كولر الشخصيه اللي مش مقتنع اصلا بالدبيس ولا كريستو. وكمان انا شايف ان عين كولر وحشه في الصفقات. الفضل ثم الفضل بعد ربنا سبحانه وتعالى في صفقات النادي الاهلي الفتره الاخيره هو الكابتن سامي قمصان، الرجل المجهول في النادي الاهلي. هو اللي جاب مروان عطيه، هو اللي جاب كريم فؤاد. يعني هو كمان احتمالي كمان يجيب يزن النعمات عشان هو في الصوره كمان. يزن النعمات عشان بس نتكلم سكه ودغري. طيب خط الوسط مصطفى اشرف، عمر الساعي، على طريقه اياد العسقلاني. على فكره اياد العسقلاني كان هيجي السنه اللي فاتت، لكن اداره نادي الاسماعيلي طلبت $1 مليون، وطبعا اداره النادي الاهلي مش هتوافق على المبلغ ده. طبعا هيبقى كوبري يعني بالمعنى البلدي. وتقريبا عمر الساعي هيكون بنفس السيناريو، هيروح نادي بره روسي او بلجيكي وبعدين هيكون كوبري في النادي الاهلي. يعني الموضوع احتمال كبير جدا عمر الساعي عايز يكون موجود في النادي الاهلي، وكولر عايزه بالاسم. تمام. المهاجم محمد كوناتي، اصلا انا شايف ان هو ارقامه مش حلوه. على فكره لجنه التخطيط اول مره اكون معاه على فكره هي اللي رفضت اللاعب. كولر كان مثبت في اللاعب، بس لجنه التخطيط قالت اللاعب ده مش حلو ومستواه مش حلو من سنه، وهو اصلا طلباته الماديه مش حلوه، عايز $1 مليون في السنه. طبعا اداره النادي الاهلي مش موافقه على الطلب ده، قالت انا عايزه يزن النعمات او محسن بوريكيه. على فكره الاثنين كويسين جدا، وكولر بيحاول يشوف كذا فيديو للاثنين دول عشان بس سكه ودغري، يزن النعمات او محسن بوريكيه. وطبعا الصفقه المحليه احمد امين اوفا او اسامه فيصل. تمام. دي الصفقات او الرتوش النهائيه في الماركات الصيفي للنادي الاهلي. ده اللي عندي دلوقتي، اشوفكم في فيديو جديد. سلام.